طلعوا رنيم ورانيا شغلة ثانية، طلعوا عليها. Excuse me. طلعوا شغلة ثانية رنيم ورانيا، هاي رجلي. طلعوا شوفوا هناك شو في استاد مباراة كرة قدم، شايفين الناس؟ شايفينهم؟ هيا هذا استاد، الناس عم تحضر مباراة كرة قدم، شايفينها؟ هيها شايفين كيف مليان الاستاد، في عالم كثير. اروح اخبط لكم، اروح فوقيهم، اخبط لكم عليهم. يلا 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 على الاستاد، على الاستاد، على الاستاد. Due, all'uno si apre بوبو هذا جمال بخاف يعمل هيك جمال. وهذا الولد.